السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم جيت ندوي معكم شوية، ندوي لكم على القناة ديالي الثانية، يعني اللي هي عالم النساء مع ام هبه. كنشوفها زعما كيدخلوا ليها الناس بزاف، وبالنسبة راه هي مسدودة ليا، داكشي علاش ما بقيتش كنخدم فيها. وهذا وانا دايرة القناة واحدة اخرى اللي هي السعديه السوسيه. كنتمنى تحضروا عندي وتشرفوني في القناة ديالي الثانية اللي هي السعديه السوسيه، اللي هي سميتي، والسوسيه راه نتوما عارفين كنديروها. المهم بالنسبة لعالم النساء مع ام هبه راه تسدات ليا، تسدوا ليا الادسنس، ما بقيتش كنخدم فيها، يعني غير يعني كنشوفها كيدخلوا ليها الناس بزاف، وقلت علاش لا ما نلوحش لكم هاد الفيديو هذا، ونحط لكم في صندوق الوصف القناة ديالي الثانية اللي هي السعديه السوسيه، هي اللي كنخدم فيها دابا، وهي اللي كنحط فيها بزاف ديال الحاجات، يعني مغاير على عالم النساء مع ام هبه. وليت كنحط فيها هي الوصفات، يعني الوصفات اللي هما زوينين اللي كيجربوا الناس كيلقاو فيهم راحتهم وعجبوهم بزاف. وكنتمنى تشرفوني في هذه القناة هذه وتعاونوا معايا، الله يجازيكم بالخير. انتم عارفين يلاه بديت في هذيك ويلاه تخلصت فيها مرة الاولى وتسدات ليا وبقى فيا الحال بزاف، ودرت فيديو لان ما راه تسدات ليا، راه درتو في الاخرى، وهذه ما بقيتش حطيت فيها والو الصراحة. واليوم بغيت نحط لكم هذا الفيديو هذا. هذه هي المخدة اللي كنخدم فيها الرنده وكنحطها لكم. المهم غير فكرتها حطها قدامي وندوي معكم، حيت نتوما بالحكم اللي انا ما كنبينش الوجه ديالي، داكشي علاش بغيت ندوي معكم وصافي ونقول لكم داكشي اللي كاين. كما قلت لكم غادي نحاول نحط القناة ديالي في المنتدى ونديرها لكم في صندوق الوصف، وكنتمنى تشرفوني كما قلت لكم، الله يجازيكم بخير. بغيت نعاون السعديه السوسيه باش تزيد لقدام، وتعاونوا معايا، الله يجازيكم بخير بشي like واشتراك، الله يحفظكم ليا اللي باقي ما مشتركش. دخلوا عندي باش نزيدوها لقدام، زعما كما قلت لكم الوصفات راه زوينين، لقاو الاستقبال مزيان زعما وغاديين زعما الحمد لله. واخا كما كنقول لهم دائما في الفيديوهات ديال السعديه السوسيه كنقول لها زيدي، كتقول لي زيدي انت. المهم راه كندرس معاها، بغيتها توصل ان شاء الله، بغيت نوصل فيها، وبغيت يعني المهم داك المشاهدين اللي عندي في الاخرات يدوزوا لهذه ان شاء الله، وغادي تلقاو يعني غتعجبكم. المهم الا جيتوا ليها ان شاء الله عافاكم، تعاونوا معايا الله يجازيكم بخير. ايوا نخليكم وتهلاو في راسكم الى فيديو القادم في السعديه السوسيه ان شاء الله. اما هذه راه هي مسدودة، كنتمنى من الله زعما ما الجيميل وداك الشيء ديالها ما حيدتوش، ما حيدت حتى حاجة، الادسنس كلشي عندي باقي مسجل. كنتمنى شي نهار ترجع ليا، وداكشي علاش ما حيدتهاش. الا رجعت ليا راه غنرجع نحط لكم نفس المحتوى اللي هي فيها. وما تنساوش ليا هذه اللي كنضرب فيها تماره دابا اللي هي السعديه السوسيه. دخلوا عندي الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير، تهلاو في راسكم.